الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ثم أما بعد. نحمد الله سبحانه وتعالى الذي أكرمنا ووفقنا لأداء مثل هذه الأعمال المباركة، ونسأله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. وهكذا يتجدد العطاء الإلهي من الله سبحانه وتعالى على عباده في مثل هذه النفحات وفي مثل هذه الليالي المباركة. يتجدد علينا النعماء من الله سبحانه وتعالى بأن بلغنا هذه الليلة، وهي من الليالي الوترية التي أوصى النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم باستغلالها واستثمارها والحرص عليها فيما ينفع العبد عند الله سبحانه وتعالى. وكلنا نعلم وصية النبي عليه الصلاة والسلام واجتهاده في هذه الأيام وفي هذه الليالي المباركة، فحري بالإنسان أن يجتهد فيما بقي من هذا الزمن المبارك وهذا الزمن الفاضل، فلا يدري الإنسان متى يقبل، لا يدري الإنسان متى يقبل منه العمل، فيبقى الإنسان في عبادة وفي تضرع وفي ابتهال وفي خشوع لله سبحانه وتعالى، وينطرح على باب المولى جل وعلا، فالله سبحانه وتعالى له عتقاء في كل ليلة من هذا الشهر المبارك. كان النبي عليه الصلاة والسلام إذا دخلت العشر اجتهد في العبادة وشد المئزر وأقام الليل واعتكف عليه الصلاة والسلام. اعتكف عليه الصلاة والسلام، وهذا من الأمور المشروعة المسنونة في هذه الأيام في العشر الأواخر. من أراد أن يحيي سنة النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم فليبادر وليجاهد نفسه في الانقطاع لطاعة الله سبحانه وتعالى، لأن التفرغ للعبادة توفيق من الله، وهو أن يخلو الإنسان بالله عز وجل. والنبي عليه الصلاة والسلام يقول: 7 يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، منهم رجل ذكر الله خاليا ففاضت عينه. فالتحري في العبادة من أمرين: من جهة الإخلاص ومن جهة المتابعة للنبي عليه الصلاة والسلام، وهذان الشرطان هما الشرطان في قبول العبادة: الإخلاص لله عز وجل والمتابعة للنبي صلى الله عليه وعليه وسلم. فيحضر الإنسان في هذه الأيام بالذات، يعني بعض الناس قد ينشر بعض الرسائل التي فيها نوعا من الأعمال الصالحة التي ليست من هدي النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم، فقد يقع في البدعة. والنبي عليه الصلاة والسلام يقول: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. فالإنسان لا يلحق شيئا بالدين ليس من الدين، فديننا قد أكمله الله عز وجل، قد أكمله الله عز وجل، وما مات النبي عليه الصلاة والسلام إلا وقد اكتمل هذا الدين. فبعض الناس من حرصه على الخير قد ربما يرسل رسائل ويحث على بعض الأعمال وبعض الحسابات في هذه الليالي فيما يتعلق بليلة القدر. النبي عليه الصلاة والسلام قال: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. والنبي عليه الصلاة والسلام علم عائشة، قالت: يا رسول الله، أرأيت
إن أدركت ليلة القدر ماذا أقول؟ قال قولي اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. هذا هو الثابت عن النبي صلى الله عليه وسلم. وإذا قمنا بما ثبت عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم فهذا خير، هذا خير عظيم. ينبغي علينا جميعا بارك الله فيكم أن نتواصى بالبر والتقوى. وأيضا ننصح إخواننا الذين يتحرون ليالي محددة في العشر، لماذا يحرمون أنفسهم القيام بأكمله؟ من قام العشر الأواخر فإنه لا محالة مدرك لليلة القدر. أما من قام بعضا وترك بعضا والتهى عن هذه الأيام وعن هذه الليالي التي كل ثانية منها تساوي الدنيا وما فيها عند العقال، عند العقال هذه الليالي لا ينبغي أن تضيع في اللهو وفي اللعب، حتى في المباحات، حتى في المباحات. لو أن الإنسان أخرها وأجلها واعتكف على طاعة الله سبحانه وتعالى وحرص على الدعاء في هذه الليالي، خصوصا في مواطن الدعاء في السجود، الإنسان يكثر الدعاء في السجود، ويكثر الدعاء قبل السلام في آخر التشهد، ويكثر الدعاء بين الأذان والإقامة. فكل هذه مواطن للدعاء والتضرع والتذلل بين يدي الله سبحانه وتعالى. نسأل الله عز وجل المعونة والسداد في هذه الليالي المباركة، فلا حول ولا قوة للعبد إلا بتوفيق الله، فكلنا نطلب العون من الله. الإنسان إذا وفق للطاعة والعبادة فهذا اصطفاء من الله عز وجل له، ومن وفق للعبادة فهو علامة من علامات القبول. نسأل الله أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. وسنقوم بإذن الله في هذه الليلة 1:01 إن شاء الله. نسأل الله التوفيق والسداد، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.